علاش ما خصهمش ما يبقاوش؟ علاش الدراري ما يجيوش يتفرجوا؟ علاش الناس ما يجمعوش شي مكان اللي فيه الثقافة؟ زوينين الدراري الصغار، زوينة الثقافة وزوين les abattoirs اذا كانوا الثقافة، ماشي الطوموبيلات. بردو parking الصدر لا علاقة، راه كيتقرقبوا هذا les abattoirs ما خصهاش تمشي، حيت هي البلاصة الوحيدة في المغرب اللي عندنا اللي نقدروا نحرروا فيها انفسنا بالابداع. Les abattoirs sont une fabrique culturelle et doivent le rester parce que c'est le seul endroit où la jeunesse peut s'exprimer, c'est le seul endroit où les jeunes s'expriment librement et sans censure. Les abattoirs خاصهم يبقاو باش اللي كيبغي يدير شي حاجة يجي يديرها هنايا بلا ما يقول له saisie autorisation ولا شي لعبه. غير حنا كنطلبوا من المنتخبين ديال المدينة باش يفهموا بان الا مشاو حتى شدوا بحال اللي كينويو او بعض منهم كينويو هذا المحل باش يرجعوه ارض خالية باش يطلعوا فيها عمارات، هذا غادي يرتكبوا واحد الخطا كثير كبير ضد الشباب وضد الثقافة وضد المستقبل ديال هذه البلاد. المهم سلام بعدا. المهم غير باش غير غادي دور شي عينيك غتلقى الجواب بلا ما تسولني انا. علاش l'abattoir خاصو يبقى؟ حيت كاينين déjà الناس كيجيو كيشوفوا اللي كان à la limite، mais ما كيتخلعوش من المحل، كيجيو كيدخلوا، ماشي بحال مسارح اخرى والناس ما كيخافوا يدخلوا لمسارح اخرى وما مولفينش et cetera et cetera.